أعزائي طلبة المرحلة الثالثة، تحية طيبة. أرجو أن تكونوا وذويكم بخير وعافية. لا زلنا ضمن سلسلة المحاضرات الفيديوية اللي تشرح ال Open System Interconnection OSI موديل، وإحنا الآن وصلنا إلى اللاير الخامسة اللي هي السيشن لاير. السيشن لاير لو نجي كموقع، إحنا الفيديو السابق شرحنا الترانسبورت لاير، فهي السيشن لاير هي تأتي من حيث الترتيب كلايرز، هي بعد الترانسبورت لاير وقبل البرزنتيشن لاير. ومثل ما اعتدنا بالبداية نشوف موقعها وين موجود ضمن اللايرد سيستم، والموجود الآن عند السندر يكون السهم بالاتجاه النازل مثل ما تعودنا، وعند الريسيفر يكون السهم بالاتجاه الصاعد. فعند السندر يكون السيشن لاير واقعة بين البرزنتيشن لاير والترانسبورت لاير، مسبوقة بالبرزنتيشن لاير ومتبوعة بالترانسبورت لاير. عند الريسيفر العكس صحيح، مسبوقة بالترانسبورت لاير، تمرر لها الداتا، ثم من عندها الداتا من السيشن لاير تنتقل إلى البرزنتيشن لاير اللي بعدها. أيضا كما اعتدنا في كل لاير نلاحظ أهم الفقرات موجودة على الفيجر، أهم ما يميز هذه اللاير عن باقي اللايرز الأخرى هي هذه القواطع الموجودة، هذه السكشنز الموجودة، وهي SYN هي رمز السينكرونايزيشن. سينكرونايزيشن يعني في التزامن. فهذا هو الوظيفة المهمة اللي تقوم بها هذه اللاير، هي تقوم بتجزئة المسج مالتي إلى أجزاء معينة، وتقوم بإضافة تشيك بوينتس للإرسال، حتى إحنا كل ما نرسل مجموعة بيانات نشيك عليها وصلت تمام، وإذا ما وصلت نعيد إرسال هذه المجموعة فقط. طبعاً هاي التجزئة أفضل مما أن أنا أرسل البيانات كلها، وفي حال وجود خطأ أضطر لإعادة إرسالها مرة واحدة كلها. الآن لا، تجزئت إلى أجزاء، وكل جزء أشيك الإيرور مالته لوحده، والجزء اللي أكتشف به إيرور أعيد إرساله هو فقط، بمعزل عن الأجزاء الأخرى. هاي أهم ما يميز السيشن لاير. إحنا طبعاً في page 13 صفحة 13، فلو نرجع إلى بداية الصفحة حتى نشوف الشرح. نعم. Session layer. The services provided by the first three layers. من هي الفيرست three layers؟ Physical, data link and network are not sufficient for some processes. يعني إحنا هناك شفنا flow control, error control، لكنه كل هذه الكنترولز المضافة غير كافية لبعض البروسيسز. So the session layer is the network dialog controller. session هي طبعا session جلسة أو محادثة، هي تفتح فد محاورة داخل الشبكة تسيطر على الحوار داخل الشبكة. It establishes تؤمن، maintains تصون، and synchronize يعني توفر صيانة وتوليد وتزامن. المن توفر هاي الصيانة والتوليد والتزامن the interaction among communicating systems، التفاعل أو التواصل بين الأنظمة نظام الاتصالات communicating systems. The session layer is responsible for dialogue control and synchronization. يعني مسؤولياتها أو وظائف هذه اللاير فقط اثنين، هي dialogue control و synchronization. Now specific responsibilities for the session layer include the following. إذا قلنا مثل ما قلنا هي وظيفتين، تتلخص هذه اللاير جدا بسيطة وسهلة، هي مهامها فقط الدايلوج كنترول والسynchronization، راح نشرحها ونشوف شنو هي. الدايلوج كنترول the session layer allows two systems to enter into a dialogue. يعني هذه السيشن لاير تتيح للنظامين في أن يدخلون داخل محاورة.
It allows تسمح the communication between two processes. تسمح بالاتصال بين two processes to take place in either half duplex or full duplex. وإحنا شرحنا سابقا في chapter 1 وأشرنا إلى أكثر من مكان في chapter 2 ما معنى الهالف دوبلكس والفول دوبلكس. الهالف دوبلكس هو one way at a time، يعني الإمكانية على الإرسال والاستلام، لكن ليس نفس الوقت، نرسل ثم نستلم. وفول دوبلكس لا، two way at a time، في نفس الوقت أقدر أرسل وأستلم. نعم. هذا معنى الدايلوج كنترول، السيطرة على تؤمن الاتصال أو فتح محاورة بين الأنظمة المتصلة بحيث أن يكون هذا يا أما half duplex or full duplex. نعم. الوظيفة الثانية أو المهمة الثانية هو السينكرونايزيشن، التزامن، وهذا هو اللي شرحنا عنه بالفيجر اللي كان موجود عندي. هذا معناه هي هاي ال SYN الموجودة بالفيجر، هذا هو السينكرونايزيشن. نعم. So synchronization, the session layer allows a process to add checkpoints. تضيف checkpoints. يعني شنو checkpoints؟ يعني نقاط للchecking، نقاط لل يعني التحقق من الدقة. or synchronization points، يعني هاي نسميها أما checkpoints or synchronization points to a stream of data، إلى مجموعة من البيانات. For example, if a system is sending a file of 2000 pages، أريد أرسل فد فايل عدد صفحاته 2000 صفحة. It is advisable، ينصح به شنو؟ to insert checkpoints after every 100 pages، بعد كل 100 صفحة أرسل أن أحشر فد checkpoint to ensure that each 100 page unit is received and acknowledged independently، حتى أتأكد أنه كل 100 صفحة قد وصلت واستلمت وإجاني إشعار أنه استلمتها، معنى acknowledged أنه وصلني إشعار بالوصول independently، بصورة مستقلة عن 100 صفحة الثانية. ليش؟ لأن أنا خليت فد check point بعد كل 100 صفحة. خلينا نشوف شنو فائدتها. In this case، في هذه الحالة، if a crash happens during a transmission of page 523, the only pages that need to be resent after system recovery are pages 501 to 523. يعني إذا أنا عندي فد خلل أثناء الاتصال، أثناء النقل، أصبح عندي خلل في الصفحة 523، أنا إذا عندي فايل عدد صفحاته 2000 صفحة، قررت أن أخلي في التشيك بوينت بعد كل 100 صفحة، كل 100 صفحة أنا أحشر تشيك بوينت. هذا شنو راح يفيدني؟ راح يفيدني أنه أنا إذا كان عندي فد خلل عند الصفحة 523، الصفحات اللي أحتاج أن أعيد إرسالها بعد إصلاح بعد الريكفري، بعد السيستم ريكفري، بعد إصلاح النظام، الصفحات اللي أحتاج أن أعيد إرسالها هي فقط 501 إلى 523. Pages previous to 501 need not to be resent. الصفحات السابقة ل 501 ما أحتاج أن أعيد إرسالها مرة ثانية. Figure 2.11 illustrates the relationship of the session layer to the transport and presentation layer. هذا الفيجر اللي احنا شرحناه. لا بأس بإعادة سريعة على الفيجر. أنا خلي أفترض أنه هذا عندي فد فايل عدد صفحاته 2000 صفحة، أنا بعد كل 100 صفحة أخلي تشيك بوينت، فأنا أرسل أول 100 وجاني إشعار بالوصول والاستلام، المية الثانية إجاني إشعار بالوصول والاستلام، وهكذا. فلو أنا صار عندي خلل في صفحة 523 كما يقول المثال، يعني هي طبعا فقط على سبيل المثال، فأنا الصفحات اللي أحتاج طبعا راح أسوي ريكفري للسيستم، راح أصلح الاتصال، شوف وين صار الخلل، شنو اللي أدى للفقدان،
بعد ما أصلح الخلل راح أعيد إرسال الصفحات. أي صفحات أنا مجبرة أن أعيد إرسالها؟ فقط الصفحات من 501 إلى 523. بعد قبل ال 501 أنا كان عندي تشيك بوينت أنه هاي المجموعة وصلت بسلام، استلمت وأكنولجد، ووصلني إشعار بالوصول، ولذلك أعيد إرسال فقط 501 إلى 523. وهاي فائدة شنو؟ السينكرونايزيشن اللي توفره منه السيشن لاير. هاي السيشن لاير جدا بسيطة وسهلة، وهي عبارة عن صفحة 13 فقط، page 13. لاحظ الصفحة اللي بعدها تجينا البرزنتيشن لاير. يعني أفضل أن تكون كل لاير بفيديو منفصل، حتى إذا اللاير اللي عندك بها مشكلة أو تحتاج تعيدها تقدر تعيدها ببساطة. وفي نهاية هذا الفيديو أتمنى لكم التوفيق ودمتم بخير وعافية. تحياتي.